من اجواء زيارة لبنان يا حبايب القلب. بس بعدني ناطط انا هلا نطه لحتى فرجيكم صخرة الروشه. شوفوا، كلكم بتعرفوا صخرة الروشة، هيدي من المعالم السياحية لبيروت. بكل برمتي باسطنبول على البوسفور كله، وبتحدى ما في هيك شكل يا جماعة. إنه لبنان، لبنان، لبنان للسياحة عنوان. هي طلعت دعاية هيدي تقليدية جدا. لا عليكم، رح لكم شغلة، لبنان للسياحة يصلح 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 إلى أبد الآبدين دفاعا عن لبنان العظيم. لبنان للسياحة. اكيد عم بتفيدنا، نورت لبنان. حبيبي انت على راسي. شوفوا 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 الجمال، ما تتاخروا لحظة، هاي ما في منها. لك هاي المنظر لحاله قصة. ليكو ليكو، هيدي جمال جماعة، هيدي منا صغيرة الا هيك على ايدي، بس هي قصة قصة كبيرة. يا سلام، هيدي بالنهار وقت تمرق الخطير من تحتها ال boats، يعني تمرق هيك بقلبها. يا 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 انه لبنان. يا سلام يا سلام يا سلام. طلعنا عن الروشه، وصلنا لعند اللي قال لي عم بتفيد الناس. قل لهم قل لهم görüşürüz، يلا görüşürüz. قولوا بالله عم بفيدنا. اكيد عم بفيدنا. يلا bye bye.